هيك بنكون وصلنا لختام اجندا اليوم لليوم، بس اكيد ما فينا نختم بلا ما نعيد مواليد هيدا اليوم 26 شباط. بدنا نقول happy birthday لباتريسيا كرام، بيرت تراد عقبال المية، فؤاد اقبال بنتمنى لك سنة حلوة، جورجيت صوايا happy birthday، فادي جريدي والاب جوزيف سلوم عقبال المية، وجوزيف عيد happy birthday لك. عنا معايده للفنانه نجوى كرم من اكيد عقبال المية، ومعايده خاصة من بول حداد لشمس لبنان وزحله نجوى كرم، بيتمنى لك سنة حلوة والعمر الطويل. لبكرة 27 شباط بدنا نعيد مدير عام ال OTV روي هاشم عقبال المية، وخلي لك عائلتك يا رب. منى حيدر happy birthday، شارلي سمية بنتمنى لك سنة حلوة، خضر الحاج حسن، أديل عنيسي، كندا بغدادي كمان عقبال المية، منى حيدر وزميل بسام أبو زيد بنتمنى لكم سنة حلوة بتحققوا فيها كل شيء بتتمنوه، إلي بستاني عقبال المية، ريتا شقير عقبال المية، ورح اختم ب special happy birthday لعمي برونو أنجليني عقبال المية، وخلي لنا اياك يا رب وتضل بصحتك وتضل هيك جمعنا، الله يطول بعمرك وان شاء الله كل شيء بتتمناه بيتحقق. المعايده مني من كل العائلة، واهم شيء اهم شيء المعايده هي من اللوسه لاحلى ددو بالدنيا واحن جدو بالدنيا كلها. خلي لنا اياك يا رب، وكمان تيو بعايدك وكل العائلة وكل الاهل والاصحاب بيتمنوا لك سنة حلوة على قد ما روحك حلوة يا برونو.